السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله وسؤال هندسة. أوجد مساحة الشكل الرباعي باستخدام قاعدة هيرون. معنا هنا في شكل رباعي أضلاعه الأربعة موجودة ومعلومة. من الأسفل هنا 5 سنتي، هنا 12 سنتي، هنا 10 سنتي، هنا 9 سنتي، وفي زاوية طبعا زاوية قائمة. المطلوب إيجاد مساحة هذا الشكل الرباعي باستخدام قاعدة هيرون. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لك رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة بجانب القوائم الأخرى. نتمنى للجميع التوفيق. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر هنا طبعا الأطوال عرفناها للشكل الرباعي. هنا وضعنا الأحرف A B C D. هذا شكل رباعي وزاوية C طبعا زاوية قائمة. المطلوب إيجاد مساحة الشكل الرباعي A B C D. قاعدة هيرون كنا شرحناها من قبل إن المساحة بتساوي جذر التربيع S مضروبة في S ناقص A مضروبة في S ناقص B في S ناقص C. ايه اس دي عبارة عن ال A زائد B زائد C الأطوال التلاتة للمثلث. ما احنا هنا قاعدة هيرون احنا هنبتدي ان احنا نقسم الشكل الرباعي لمثلثين، لأن هي قاعدة هيرون مبنية على إيجاد مساحة سطح المثلث. مساحة المثلث بمعلومية أطوال أضلاعه الثلاثة. فبالتالي هنا انت بتجمع الأطوال التلاتة وتقسمه على الاتنين يدي اس، وبعد كده الاس الجذر التربيعي بقى يبقى المساحة عبارة عن اس مضروبة في اس ناقص ايه الضلع الأول ناقص اس ناقص الضلع الثاني الضلع الثالث وهكذا. فابتدينا هنا وصلنا بي دي وهنشتغل على المثلث هنا الموجود معايا. المثلث اللي احنا شايفينه أمامنا مظلل باللون الأزرق وهو المثلث دي بي سي. هذا المثلث طبعا الضلع ده معلوم 12 وهنا 5 ضلعي القاعدة معلومين. سهل جدا ان انا اوجد الوتر اللي هو بي دي وهيفيدنا طبعا في المثلث الاخر، لان احنا هنجيب المثلث ده والمثلث الاخر ده وهنبتدي نجمعهم يبقى ده مساحة مين؟ الشكل الرباعي باستخدام قاعدة هيرون. فهنا ال دي بي بتساوي الجذر التربيعي لخمسة تربيع زائد طبعا باستخدام فيثاغورس لأن ده مثلث قائم الزاوية. فجذر تربيع الخمسة تربيع زائد الاتناشر تربيع بتساوي هنا 13. يعني مساحة المثلث بتساوي نص في 5 في الاتناشر هنا. فوجدنا المساحة عبارة عن نص في 5 في 12 بتساوي 30. والضلع ده احنا اوجدناه اللي هو طوله كام؟ طوله 13 كما نرى امامنا هنا. طيب هنا هنبتدي بقى نوجد اس. هنا نجمع التسعة زائد 13 زائد 10 ونقسمهم على الاتنين طلع لنا في الاخر الناتج كام؟ 16. يبقى اذا مساحة المثلث هنا A B D. مساحة المثلث هذا المثلث ده اللي موجود معايا، لان طبعا ده التاني ده اوجدناه بسهولة لانه مثلث قائم الضلعين القائمة موجودين، لكن المثلث ده هو الغير معلوم طبعا. فبنشتغل بقاعدة ايه؟ هيرون كما رأينا. جبنا الاس اللي هي موجودة فبناء على القانون اللي موجود معايا يبقى المساحة هنا عبارة عن جذر تربيعي للاس اللي هو كام؟ ب 16 اهي 16 في ال 16 ناقص الضلع الاول اللي هو 9 مضروب في ال 16 ناقص الضلع الثاني اللي هو ال 13 ناقص مضروب برضو في 16 ناقص الضلع الثالث اللي هو ال 10 هيساوي في الآخر 12 جذر 14. يبقى إذا مساحة الشكل الرباعي اللي هو A B C D عبارة عن إيه؟ ال30 اللي إحنا أوجدناها للمثلث الأول اللي كان قائم هنا زائد مين؟ زائد ال12 جذر 14 هيساوي تقريبا 74.9 سنتيمتر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.